السلام عليكم ومرحبا بكم. كيف ما كتشوفوا اليوم بغينا نديرو واحد التشكيلات بعجين وحده، يعني 3 الاشكال ديال الحلوى. بقاو معايا. بسم الله على بركه الله. كيف ما كتشوفوا عندي 250 غرام ديال الزبده، وعندي كاس ديال الزيت ديال العنبه، وعندي 50 غرام ديال بودره الحليب اللي حمرتها، وجوج ديال الفاني وخميره 8 غرام، كاس ديال السكر السنيده د العنبه، وثلاثه د البيضات وشويه د الملحه. بالنسبه للزبده خاصها تكون عندنا على حراره المطبخ، تكون عندنا كيف ما كتشوفوا باش تولي كنديروها مع ديك السنيده تتولي عندنا حمار، وشويه د الملحه، ثلاثه د البيضات، كاس الزيت ديال العنبه، وبالنسبه لجوج د الفاني، وكيف قلت لكم ديك الحليب البودره كنشدوها كنحمروها في المقله، كتولي على هذه الطريقه. هذه البودره الحليب كتجي في هذه الحلوه كتعطي واحد الكو زوين. بالنسبه للفارين انا عندي هنا كيلو ديال الفارين وخمار هذه الحلوه. بالنسبه للفارين كنبقى ندير بشويه حتى الاخر، وغنقول لكم شحال خدات معايا. المهم كيف ما كتشوفوا العجينه ما خاصهاش تكون لا قاصحه لا ملخوفه. بالنسبه درت كيلو ديال الفارين، بقى ليا شويه د الفارين. كيف كتشوفوا كنشد هذيك العجينه كنقسمها على 3. كيف قلت لكم بغينا نخرجوا منها 3 الاشكال ديال التلواز اتاي، يعني حليوه بسيطه عاديه. كنديروا الاولى كنشدوها كنديروا على الطريقه هذه، كنديروها على شكل غريبه. بالنسبه الثانيه غادي ندير فيها كيف كتشوفوا غندير فيها واحد المعلقه ديال الكافي ديال سريع الذوبان. هاد الكافي كتجي مذاق الزوين في هاد الحلوى هادي، كتجي البو ديالها مختلف على العجين الاول. بالنسبه انا خديت هاد المرشم اللي ما مثلا ما عندوش المرشم يقدر يديرها غير يدير بحال شكل غريبه ويديرها بالفرشات حتى هي كتجي الديكور ديالها زوين. ومن بعد ملي كنخرجوها من الفران كنديروا فيها الشوكولاط غير النص ديالها حتى هي كيجي الديكور ديالها زوين. مثلا اللي ما عندوش هذه يقدر يستعملها غير بالفرشيطه، لان حنا كيف ما قلت لكم هنايا عندنا غير يعني حليوه ديال تلواز اتاي، وديال مثلا كيكونوا جايين الضيوف او كنوضوا نخلطوا 5 د العجينات او 3 د العجينات. من الاحسن نديروا عجينه وحده ونقسموها على الشكل هذا، كنقصوا عندنا شويه الشقر.
بالنسبه لداك المول تنقدروا نديروا فيه اما شويه ديال الطحين اما شويه ديال الزيت، يعني باش ما تلصقش النكهه الحلوه، باش تخرج مثلا ديك الرشمه باينه. نقدروا نديروا شويه ديال الزيت، نقدروا نديروا شويه الطحين كيف ما. بالنسبه للثالثه هنا غنديرها غير شكل صبيعات. تقدروا ديروها بالمرشم، تقدروا كيف ما قلت لك، هادشي تيبقى اختياري، يعني غير انا درت هاد الطرق هذه سهله، يعني حاجه سهله. كنجيب واحد العود وكنثقب هذيك باش ما تنفخش ليا مثلا في الفران، ملي كنخشوها في الفران ما تنفخش، باش من بعد نعمروها. بقاو معايا حتى تشوفوا يعني الطريقه. بالنسبه هنايا انا عندي واحد الكاس غندير كريم كراميل، عندي كاس ديال السكر كنقص عليه البوطه وتنخليه حتى يذوب مزيان. ملي تيذوب عاد كنبداو نحركو، ما كنحركوش في الاول. هاد الكريم كراميل، هاد الكريم كراميل غنحتاجو في نذوقو به الحلوى. داك ديال الديسير ديال الفلو كنجيبو كندير معاه 100 غرام ديال الشوكولاط الابيض. يعني قلت كاس ديال السكر وكاس ديال الفلو و100 غرام ديال السكر. كنجيبو هاد الشيريال كنحكوه على هاد الطريقه هذه، كنحاولوا نهرسوه شويه كيبان بحال رقائق اللوز. يعني هذا كيف ما قلت لكم حلوه بسيطه وسهله، يعني ما كتكلفش كلشي. الحمد لله تيكون عندنا في المنزل الحليوه عاديه. كنجيبو داك الكريم كراميل كندير فيه داك الشيريال. اللي ما قدش يدير كريم كراميل يقدر يدير العسل، ولكن هي الصراحه كريم كراميل كيجي فيها الكو زوين. بالنسبه لهاد الصبيعات انا غنديرهم بالشوكولات. كندير الشوكولات كندير في حمام مريم، وكندير معاه شويه ديال الزيت، واحد المعلقه ديال الزيت. هنا اختياري، انا هنا فنت بالكوك، النص درتو بالكوك والنص غنديرو بالشريان. اللي بغى الكوك غياكلو، اللي بغى الشريان غياكلو. بالنسبه هنا عندنا الكونفيتير كنشدو. تقدروا، انا هنا درت من الجناب ودرت شويه رقائق اللوز. نقدروا نديرو نخليوها غير خاويه، نقدروا داكشي كيف ما قلت لكم تيبقى اختياري. كيف قلت لكم اللي ما عندوش المرشم يشدها ويديرها بحال غريبه ويطبعها بالمرشم، وفي الجناب يدير الشوكولاط كيجي ديكور زوين. هنا الكونفيتير شديتو وطيبته، درت فيه شويه السكر. اللي بغى يجي قاصح يقدر يدير واحد الكميه كثيره ديال السكر ويديرها في الكونفيتير ويخليها طيب مزيان. راها كتلصق في الحلوه، يعني ما كتسيلش من الحلوه، ولكن نقويو شويه السكر في الكونفيتير. هنا انا خليته شويه ما قصحتوش. كيف كتشوفوا الكميه تبارك الله عطاتنا عجينه وحده، عطاتنا كميه كثيره، ويعني
كميه كثيره وسهله، ما فيهاش كيف ما قلت لكم اقتصاديه. هادو مشكيلات، كنتمنى يعجبوكم، وإلا عجبكم قولوها لي في الكومونتير كيف ما العاده. وكنشكر الناس القدام والجداد اللي كيجيو كيعطيونا واحد الكومونتير زوين وتيخليو القناه يعني تزيد لقدام. وكيف العاده مرحبا بكم في داري دارك. وما تنساوش ديروا الاشتراك باش ان شاء الله يجيكم الجديد. كيف كتشوفوا هاد الحليوه، وكيف ما قلت لكم التشيريال كتجي زوينه. هاد الحلوه هذاك التشيريال كيجي زويون، سيريال. هاد الحلوه كيف قلت لكم بالسيريال كتجي زوينه. وخليت لكم الراحه.